عسلامة، مرحبا بكم، معكم ماد ماكس. اليوم باش نعلمكم كيفاش تفوتيو ال Tunisian Gamers، بالطبيعة ال site نتاعنا اللي هو tunisiangamers.com، في ال concours نتاع احسن site web في تونس اللي هو Tunisia Web Awards. Donc بالطبيعة ال vote نتاعكم باش يعاوننا باش نبرفورميو اكثر. وكما تشوفوا لنا هو ال site نتاعنا، donc هبطوا Gaston. Donc توا باش نمشيو نعملوا inscription. باش نجموا تفوتيو، بالطبيعة لازمكم تعملوا inscription ولا تنزلوا connect via Facebook. Donc حاجة سهلة على الاخر. لنا nom، prénom، adresse email، الناس الكل تنجموا تعملوا هذا الشيء. ومن بعد كي كملتوا j'ai lu، j'accepte، وبعد poursuivre. Donc توا باش نرجع خاطر باش نكونكتي باش نوريكم كيفاش تفوتيو. Donc ها لنا معناها تاش ننزل connect بعد ما تعملوا inscription، تفاليديو بال email و tout. باش نكونكتي بالفيسبوك مريقل. Donc توا ننزلوا على site Tunisian Gamers ou bien section تاع Tunisian Gamers ونمشيو لنا noter ce projet. وكان تحبونا بالطبيعة تنجموا تحطوا 10، وكان عجبتكم خدمتنا et tout معناتها تحطوا 10. ممكن نحطوا 10، وبما اني حاط بالفيسبوك ننزل share و tout. وكما تشوفوا لنا ال projets نتاعنا، l'achievement اللي عملناهم au cours من اللي بدينا معناها Tunisian Gamers et tout. Donc ما تنساش باش تفوتيو، وكانوا حلتوا في حاجة bien sûr تنجموا تكونتاكتيونا، وتتلقاو ال lien تاع ال site هذا في ال description تاع الفيديو هذه والا في ال description تاع ال post Facebook.